بغيتكم تبداو حتى نتوما المراجعه معايا من الصفر. يعني دابا غادي نخدموا لو مارشي، غادي تعاودوا تخدموه في الدار، غادي نخدموا لي زيكزارسيس هنايا اونصومبل، غادي نعطيكم دي زيكزارسيس تخدموهم في الدار اي نبقاو اون كونتاكت اترافير واتساب. هكا باش غادي نقدروا اننا نوجدوا راسنا في هذه الماده ديال ليكونومي جينيرال. غنمشيو دقه بدقه، اتفقنا؟ دونك اول حاجه قلنا هاد لو مارشي هذا هو واحد الدرس اساسي بزاف عندنا في الوطني. علاش عندنا اصلا هاد الدرس هذا مهم بزاف كاع في الدروس ديال الاقتصاد العام؟ علاش؟ لان قلت لكم باللي من هاد الدرس هذا الا ما كناش فاهمينه ما غاديش يمكن لينا نفهموا الدروس الاخرين اللي باقيين في المقرر. اتفقنا؟ علاش؟ لان من الدرس ديال لو مارشي منه كنخرجوا كاع لي شابيتر الاخرين. الا كان عندنا خلل في السوق كيقدر انه يعني الا ما كانش عندنا واحد ليكيليبر ما بين لوفر ولا دوموند كيتسبب على هاد لو ديزيكيليبر l'inflation, le chômage. هادو سي لي ديسفونكسيونمون ديال لو مارشي. ما يمكنش لينا نقراوهم قبل ما نقراو لو مارشي ونفهموا النظام ديال لو مارشي ونفهموا لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. والا كان عندنا خلل في السوق كيخص ضروري تدخل ليطا باش انها تقاد هاد لو مارشي هذا. فكيجي الدرس ديال لي بوليتيك مونيت، لا بوليتيك مونيتير اي لا بوليتيك بودجيتير. كاين اللي كيقول لك باللي لو مارشي ما خاصش يقيس فيه حتى شي واحد، خاصو يتريقل بوحديتو اترافير لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. وهنا كنهضروا على لا ريغولاسيون بار لو مارشي وكنهضروا على لي ريجيم دو مارشي. دونك لاحظتوا بان لو مارشي ضروري به كنبداو المقرر ديالنا باش يمكن لينا اننا عاد نقراو من بعد الدروس الاخرى بحال لا ريغولاسيون بار لو مارشي، l'inflation, le chômage, la politique monétaire et la politique budgétaire. مزيان؟ واخا نبداو بشويه بشويه في هذا الدرس هذا. اول حاجه كيخصنا نعرفوا شنو هي لا ديفينيسيون ديال لو مارشي. لو مارشي هو واحد لو ليو يا اما غيال بحال السوق بحال لو سوبر مارشي، يا اما فيكتيف بحال لي سيت انترنت بحال افيتو، بحال لو مارشي دو ترافاي، بحال لو مارشي دو بترول. هنا ما كيتلاقاوش لي زاشتور اي لي فوندور غيالمون، لا رونكونتر فيزيك ما كتكونش. من اترافير هاد لا ديفينيسيون كنكتشفوا بان عندنا ثلاثه ديال لي كومبوزونت ديال لو مارشي: اوفر، دوموند اي بري. هادو هما لي كومبوزونت ديال لو مارشي. وهذا هو السؤال الاول اللي كيتحط لينا في الناسيونال، كيقول لك كاركتيريزي هاد لو مارشي هذا سولون سي كومبوزونت. يعني كيخصكم انكم تقلبوا ليهم على شنو هما المواصفات ديال لوفر، شنو هما المواصفات ديال لا دوموند، شنو هما المواصفات ديال لو بري اللي هي لي كومبوزونت ديال لو مارشي. كيف ما قلت لكم لي كومبوزونت ديال لو مارشي عندي ثلاثه ديال لي كومبوزونت، عندي لوفر، عندي لا دوموند، وعندي لو بري. طبيعه الحال لوفر سي كوا؟ لوفر هي لا كونتيتي que les vendeurs sont prêts à céder à un certain prix. l'offre هي ديك الكميه ديال المنتوجات اللي محطوطه في السوق اللي عارضينها لي زوفرور اللي بيع اللي هما مستعدين انهم يبيعوها بهذاك الثمن. لا دوموند هي لا كونتيتي المطلوبه اللي لي دوموندور لي زاشتور سويت اشتي à un certain prix. et le prix هو الثمن مقابل ديال هذيك السلعه، لا كونتيتي ديال الفلوس، لونيتي مونيتير. السؤال الاول اللي كيتطرح لينا في الناسيونال كيقول لك كاركتيريزي لي كومبوزونت دو مارشي. دونك لي كومبوزونت دو مارشي كيخصك تخرج ليه المواصفات ديال لوفر، المواصفات ديال لا دوموند اي المواصفات ديال لو بري. غير هنا خاصنا نردوا بالنا لواحد القضيه اللي هي مهمه بزاف. كيكون عندنا جوج ديال الانواع ديال لو مارشي، يا اما le marché national يا اما لو مارشي انترناسيونال. دونك حنا غادي نبداو بالاكزامبل الاول ديال لو مارشي ناسيونال. لو مارشي ناسيونال سا فو دير مثلا لو مارشي ماروكان. مثلا غادي نهضروا على لو مارشي لوكال صافي. دونك كاين فرق ما بين لو مارشي ناسيونال اي لو مارشي مونديال، حتى في لي كاركتيرستيك كاين فرق. نبداو بلوفر. الا قلت لكم عطيوني
شنو هما لي مو كلي باش كتعرفوا باننا كنوصفوا لوفر، كنهضروا على لوفر. عطيوني شنو هما لي مو كلي اللي كتعرفوا اللي كيهضروا على l'offre. Levez la main, je vais vous donner la parole. Alors نبداو بفاطمة. Oui Fatima, vas-y. سادا كاينه لا برودكسيون. D'accord, donc نكتبوها، نكتبوا الأولى لا برودكسيون. كاينة لا برودكسيون، ça veut dire إلا لقينا واحد الجملة في النص اللي كتهضر ليا على لا برودكسيون كنعرف بلي كيهضروا على لوفر. لا برودكسيون باغ اكزومبل غيقولوا ليا لا برودكسيون اي طون بيس، او لا عندنا لا بيس دو لا برودكسيون، او لا كنهضروا بطبيعه الحال على كل برودكسيون، واش لا برودكسيون مونديال ولا لا برودكسيون ناسيونال. هنا كنهضر غير على لا برودكسيون ناسيونال. اتفقنا؟ دونك لا برودكسيون ناسيونال يقدروا يهضروا ليا في لا برودكسيون يا اما غيهضروا لي على لا فالور دو لا برودكسيون او لا لو فولوم دو لا برودكسيون، يعني يا اما بالثمن ديالها en millions مثلا دو درهم، يا اما لا كونتيتي ديال لا برودكسيون. متفقين؟ عطينا كملي فاطمه شنو عاوتاني. لو شيفر دافير. تري بيان. الا لقينا في الدوكيمون كيهضروا لينا على لو شيفر دافير، طبيعه الحال لو شيفر دافير اش كيعني؟ لو شيفر دافير كيعني لي فونت، دونك اوسي الا كانوا كيهضروا على لي فونت صافي، حيت شحال ما تزادوا المبيعات، شحال ما ولينا كنبيعوا بزاف، شحال ما لو شيفر دافير كيطلع. دونك الا كنا كنهضروا على لي فونت او لا كنهضروا على لو شيفر دافير، فبطبيعه الحال راحنا كنهضروا على من؟ كنهضروا على على لوفر. عندنا لا برودكسيون ناسيونال قلنا، عندنا لو شيفر دافير، عندنا لي فونت، وعندنا تري بيان كاين لي زامبورطاسيون. بطبيعه الحال لي زامبورطاسيون، دونك امبورطاسيون، لان علاش غنهضر على لي زامبورطاسيون؟ وي داكور، علاش غادي نهضروا على لي زامبورطاسيون؟ الوغ ميرسي فاطمه، صافي tu peux couper le son ديالك باش ما يبقاش الصداع. ميرسي. الوغ نهضروا على لي زامبورطاسيون دابا، نشرحوا لي زامبورطاسيون. حنا دابا رحنا في لو مارشي ناسيونال، مثلا رحنا في المغرب، داكوغ، هذا هو لو مارشي ناسيونال. مناش كيتكون لوفر ديالنا؟ لوفر ديالنا منين كنجيبو لوفر؟ لوفر سي كوا؟ قلنا سي لا كونتيتي اللي حنا معارضينها للبيع في واحد لو مارشي. هذيك لي برودوي منين كنجيبوهم حنايا في المغرب؟ منين كنجيبو لي برودوي؟ عدنان فايس. مادام سوا كنتجوهم سوا كنديرو اكسبورطاسيون. امبورطاسيون، برافو عليك. المنتوجات كامله اللي كاينه في المغرب ما عندناش منين نجيبوها من غير اننا غنصنعوها راسنا، دونك سي لا برودكسيون. الشركات المغربيه هي اللي غدير ليها الانتاج، دونك سي لا برودكسيون. يا اما ما عندناش الامكانيات لي موين باش ننتجوها حنايا، كنجيبوها من برا، دونك سي لي زامبورطاسيون. اذا لوفر ديالنا حنايا مناش كيتكون يا اما من لا برودكسيون، هذاك الشيء علاش كتبناها هنايا في لوفر لا برودكسيون، يا اما كيتكون من لامبورطاسيون، داكشي علاش درنا لامبورطاسيون حتى هو حطيناه فين؟ في لوفر. هادشي فين؟ غير بالنسبه لو مارشي ناسيونال، غير في لو مارشي ناسيونال. اتفقنا؟ لا اللي غادي تكون اصلا كتهضر على من؟ كتهضر على لوفر، كتشرح ليا لوفر كيفاش داير، كتوصف ليا لوفر. دونك غتقولوا مثلا اوفر، عندنا اوفر ابوندونت، اوفر انسوفيزونت، اوفر ديفيرسيفيي، المهم كنوصفوا لوفر. طبيعه الحال ابتسام برافو عليك. لو نومبر دي زوبيراتور، يعني لو نومبر ديال من؟ ديال لي زونتربريز. نومبر دوبيراتور، نومبر دونتربريز، العدد ديال الشركات، لان حنا عارفين بان لي زونتربريز هما لي زوفرور. لو مارشي il est dominé par trois opérateurs، par trois entreprises. غير ثلاثه ديال الشركات هي كي دومين لو مارشي. مثلا لو مارشي دو تيليكومونيكاسيون غنلقاو في لو دوكيمون بان عندنا ثلاثه ديال الشركات هي كي دومين لو مارشي. لو مارشي اي دوميني بار trois اوبيراتور. شكون هما هاد لي اوبيراتور؟ هما اتصالات المغرب، انوي اي اورانج. دونك هنا حنا كنهضروا على لوفر، كنوصفوا اوسي لوفر. نمشيو دابا لا دوموند.
alors عطيوني دابا لي مو كلي ديال لا دوموند. شنو هما الكلمات باش كتعرفوا باننا كنهضروا على لا كونسوماسيون. برافو عليكم. دونك كاين لا كونسوماسيون. الا لقينا في لو دوكيمون كيهضروا ليا على لا كونسوماسيون اولا كيهضروا ليا على لا كونتيتي كونسومي، كيهضروا ليا اوسي على لي زاشتور بطبيعه الحال، لي دوموندور، لي زيكسبورطاسيون. برافو. دونك لي زيكسبورطاسيون الا لقينا في لو دوكيمون كيهضروا على لي زيكسبورطاسيون. علاش لي زيكسبورطاسيون؟ دونك نشرحوها حتى هي باش تعقلوا عليها مزيان مزيان. حنا لي برودوي ديالنا اللي كنبيعوهم هنايا في المغرب كاملين، لوفر ديالنا السلعه كامله اللي كتباع في المغرب فين كتباع؟ شكون اللي كيشريها علينا؟ يا اما كنبيعوها في لو مارشي انتيريور ياك، يا غادي نبيعوها في لو مارشي انتيريور، يا اما غادي نبيعوها في لو مارشي اكستيريور. سا فو دير غادي نديرو ليكسبورطاسيون. دونك السلعه ديالنا يا غادي نبيعوها للمغاربه اللي كاينين في المغرب، يا اما غادي نبيعوها على برا. دونك شكون هما لي كليون ديالنا؟ شكون هما لي دوموندور ديالنا؟ يا اما لو مارشي انترن يعني لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين ا لانتيريور دو تيريتوار ناسيونال، يا اما لي زوتر بيي اللي غادي نبيعو ليهم دي كليون اللي هما كاينين في الاكستيريور اللي غادي نديرو ليهم ليكسبورطاسيون. يا اما بيان سور كنهضروا على لا دوموند. بيان سور برافو عليك. دونك كنهضر على لا دوموند. واش نقولوا مثلا عندي اون فورت دوموند، عندي اون دوموند كي اي فيبل، واحد لا دوموند كي اتان مثلا اكس مليون دو درهم اكسيتيرا اكسيتيرا. recul de la demande، تراجع ديال لا دوموند، ralentissement de la demande. bien sûr aussi les achats. la quantité de quoi عندنا؟ la quantité consommée ياك، لا كونتيتي كونسومي. برافو عليك. الا درنا هنايا غنهضروا اوسي على لا كونسوماسيون، مثلا غادي نقولوا لا كونتيتي كونسومي. ها شحال الناس ايزان كونسومي، لا كونتيتي كونسومي. نمشيو دابا نشوفوا المواصفات ديال لو بري، لي كاركتيرستيك ديال لي بري. لي بري دونك فاش كنهضر على لي بري يا اما غيوصفوا ليا لو بري تو سامبلومون، غادي نعطيو المواصفات ديال بري، لا بيس ديال لي بري، لا شوت ديال لي بري. دونك مثلا غنلقى لا شوت دي بري، لا بيس دي بري، لي بري سون اكسيسيبل ولا اناكسيسيبل. المهم كيوص اوغمونطاسيون ديال لي بري. برافو. دونك هادشي اللي كاين. سينو شي مرات كنلقى لو بري عنده السميه ديال كور، مثلا كور دو بترول. ما كنقولش بري دو بترول مي كنقولوا كور دو بترول. Ça fait aussi, alors pétrole. Cours de pétrole. لقينا cours راه هي prix. La même chose. Cours ou la prix. Le cours de titre. Bravo. Exactement aussi. Cours de pétrole. Cours de titre. Les prix aussi, نقدر نلقى la phrase فيها fluctuation des prix. Fluctuation des prix. كيفاش fluctuation des prix? Ça veut dire que les prix مرة طالعين مرة هابطين. هذه هي كنعنيو بها فلوكتواسيون دي بري، يعني لي بري مرة طالعين مرة كيهبط مرة كيطلع مرة كيهبط. ça veut dire que ماشي ستابل. اكزاكتومون زين. برافو عليك. دونك لي بري نو سون با ستابل، مرة طالعين مرة هابطين. صافي. لو مارشي مونديال. دونك سور لو مارشي مونديال اش غادي نقول بالنسبة لوفر؟ راه لا ميم شوز، غير هنايا برودكسيون ما كتبقاش عندي برودكسيون ناسيونال مي كتولي عندي برودكسيون مونديال. داكوغ. دونك انا غادي نحاول نكتب لكم اوسي ديال لو مارشي مونديال باش تحاولوا تخليوه عندكم، ديروا لو كابتور ديكرون، خليو عندكم هذا لو طابلو هذا باسكو مهم بزاف اوسي. الوغ في لو مارشي مونديال اوسي غادي خصني نقلب على المواصفات ديال لوفر، المواصفات ديال لا دوموند اي المواصفات ديال لو بري. شنو هو الفرق اللي كاين اونتر لي دو؟ هنا فاش غادي هضرنا على برودكسيون ناسيونال، هنايا غادي نهضروا على لا برودكسيون. اش من برودكسيون؟ لا برودكسيون مونديال. دونك ما غاديش نبقى كنهضر على لا برودكسيون ديال المغرب، ما غنهضروا على لا برودكسيون انترناسيونال او لا برودكسيون مونديال. صافي. حاجه اخرى اللي غادي نقدروا نلقاوها شكون هما لي زوفرور. لي زوفرور شكون هما؟ فاش كتهضروا على لو مارشي مونديال واش كنبقى كنهضر على دي زونتربريز ولا كنبقى كنهضر على دي بيي، على دول؟
c'est les pays exportateurs. Bravo عليكم. C'est les pays exportateurs. Donc إلا لقيناهم كيهضروا على les pays exportateurs فهما كيهضروا لي على لي زوفخور، لان لي زوفخور هما الناس اللي كيبيعوا. دونك الدول اللي كدير التصدير اللي كدير ليكسبورطاسيون هما لي زوفخور. دونك غنهضر على لي بيي اكسبورطاتور. دونك سكي في بو الا لقيتوهم كيهضروا على ليكسبورطاسيون فكتولي ليكسبورطاسيون فين كتولي ليا هنايا فلوفر. اكسبورطاسيون كتولي فلوفر، يعني العكس ديال قبيله. في لو مارشي ناسيونال ليكسبورطاسيون كانت عندنا هنا في لا دوموند. دابا كتقلب ليكسبورطاسيون هي اللي كتولي لوفر، و لامبورطاسيون هي اللي غادي تولي عندي فين في لا دوموند. دونك لامبورطاسيون هي اللي غادي تولي عندنا هنايا في لا دوموند. امبورطاسيون هذا هو الفرق اللي كاين اونتر هاد لي دو. كتقلب ليا ليكسبورطاسيون اي لامبورطاسيون. انا غنشرح لكم علاش تقلبات. دونك غادي تتبعوا معايا هنايا شويه مزيان وغادي تفهموا علاش تقلبات. حنا دابا راه حنا في لو مارشي مونديال ياك. لو مارشي مونديال فيه بزاف ديال لي بيي. عندي جوج تاع الانواع ديال لي بيي. كاين لي بيي اللي هما كيديروا ليكسبورطاسيون. دونك سي لي بيي اللي كيديروا التصدير ليكسبورطاسيون، سي لي بيي اكسبورطاتور. والنوع الثاني ديال لي بيي هما لي بيي امبورطاتور اللي كيديروا الاستيراد. اتفقنا جوج تاع الانواع ديال هاد لي بيي هادو اللي هما كيديروا التصدير. لمن كيبيعوا لجميع الدول اللي كدير لامبورطاسيون. داكوغ. دونك شكون هما لي زوفخور؟ هما بطبيعه الحال الدول اللي كدير التصدير. حنا اللي كنبيع اكسبورطاسيون، حنا هما لي زوفخور. داكوغ. غادي نبيع لجميع الدول، غادي ندير التصدير اكسبورطاسيون. دونك هادو هما لي زوفخور. صافي. شكون هما لي دوموندور؟ هما هادو. لان علاش هادو اش كيديروا؟ كيشريو. هما اللي كيشريو. داكوغ. كيديروا الاستيراد لامبورطاسيون. دونك هادو هما كيديروا هادو بالنسبه ليهم. هادو كيديروا هادو كيديروا ليكسبورطاسيون، ولكن هادو كيديروا l'importation. Donc les offreurs هما les pays exportateurs et les demandeurs هما les pays importateurs. صافي اتفقنا. alors est-ce que vous avez des questions في هذا le point هذا؟ نشوفوا شمس الدين. oui vas-y. Oui, Matt. C'est clair. C'est clair. Très bien. نشوفوا un autre Fatima شورق. oui Fatima. Non, c'est clair. صافي سي كلير. حيت شفتكم هازين يديكم. علاش كنتوا هازين يدكم؟ ما كنتوش فهمتوا في الاول؟ Non, غير نسيت نطريتها. يلا اللي كنشوفوا هاز لي اليد ديالو راه كيهضر. صافي. لو بري سي لا ميم شوز. لو بري عندنا راه اللي كاين هنا هضر على لو بري او نيفو مونديال. لي بري مواصفات ديال لو بري راه بحال chute de prix, baisse des prix, fluctuation des prix accessible, prix varie entre درهم et جوج دراهم etc. donc كيفاش كنهضر على لو مارشي مونديال et لو مارشي ناسيونال راه لا ميم شوز. كنهضروا على المواصفات ديال لي بري وصافي. لو بري اما كنلقاو لو بري ولا كنلقاو cours de pétrole, cours des titres, cours des actions etc. Ça fait un fond. Voilà. Donc, si vous n'avez pas de questions, je vais passer la loi de l'offre et de la demande. Donc, هذا هو السؤال الأول. كنحاول نخدم معكم شنو هما الأسئلة اللي كيتحطوا في الناسيونال. السؤال الأول احنا فهمناه. Caractériser le marché selon ses composants. السؤال الثاني كيقول لك vérifier la loi de l'offre et de la demande. Donc, هنا نرجعوا لو كور ديالنا ونهضروا على لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. الوغ ريغاردي ايسي. حنايا نورمالمون فاش كنديروا لا بريزونطاسيون ديال لا كور دو لوفر اي لا كور دو لا دوموند
كنحطهم فواحد لو غرافيك اللي في هاد الغرافيك كنحط هنا لا كونتيتي ça veut dire كنحط لا كونتيتي ديال l'offre et la quantité de la demande وهنايا كنحطو لو بري صافي نبداو بلا دوموند نحاولو نديرو لا بريزونطاسيون ديال لا كورب دو لا دوموند لا كورب دو لا دوموند اش خصها اشنو اللي كنعرفو حنايا على لا دوموند اشنو كنعرفو بان شحال ما الثمن كان رخيص ياك شحال ما الثمن كان رخيص شحال ما لا دوموند اش كيوقع ليها كتطلع ولا كتهبط شحال ما كانت السلعه رخيصه واش الناس غتشري ولا ما غتشريش غتشري دونك شحال ما كان الثمن هابط شحال ما لا دوموند كتطلع شحال ما كان الثمن طالع شحال ما لا دوموند كتهبط طبيعه الحال شحال ما كانوا الاسعار غاليين شحال ما لي بري غاليين شحال ما لي دوموندور كيهربوا ما كيشريوش دونك سي لوجيك هادي كنسميها لا لوا دو كوا سي لا لوا دو لا دوموند هادي لا لوا نيميرو 1 لا لوا دو لا دوموند دونك لو بري اي لا دوموند فاري دون لو سونس انفيرس منين الثمن كيهبط لا دوموند كتطلع منين الثمن كيطلع لا دوموند كتهبط Voilà, Fatima Zahra, il varie dans le sens contraire, dans le sens inverse. هذاك الشيء علاش la courbe de la demande كتخرج ليا une fonction qui est décroissante par rapport au prix. كتخرج لينا une fonction qui est décroissante par rapport au prix. علاش؟ ناخذ des exemples. مثلا إلا كان عندك نتيا le prix كيدير 2 دراهم. Voilà. شحال ما كان الثمن هابط شحال ما كاع الناس باغا تشري دونك لا كونتيتي راه عندي هنا راه الناس شرات مثلا شراو 1000 بياسه صافي لان الثمن عندنا هابط هاو بخي 2 دراهم كلشي شرا لو بري فاش ولا كيدير ب5 دراهم اش وقع لا دوموند دونك هنا الا غادي نلاحظوا غنقلب على لا دوموند غنلقى بان لا دوموند هبطات غتولي مثلا الناس بغاو يشريو 500 بياسه 500 شحال الثمن ولا 10 دراهم الناس زادوا نقصوا لان ها نتوما 10 دراهم ها هي شحال عندي الناس غادي تشري مثلا نهار 200 بياسه داكوغ دونك شحال ما الثمن طلع شحال ما لا دوموند كتهبط العكس شحال ما الثمن هبط شحال ما لا دوموند كتطلع هذاك الشيء علاش كتخرج لينا لا فونكسيون ديال لا دوموند سي اون فونكسيون كي décroissante par rapport au prix. نشوفوا دابا لا فونكسيون دو لوفر شحال ما كان الثمن طالع شحال ما لوفر اش غادي يوقع ليه غادي يطلع ولا غادي يهبط غادي يطلع علاش لان الشركات كتبغي تربح شحال ما كان الثمن طالع شحال ما انا غادي نمشي نجري نحط السلعه باش نبيعها غادي نمشي نزيد في لا برودكسيون علاش لان الثمن طالع انا شحال ما بعت بالغلا شحال ما غادي نربح اكثر دونك شحال ما كان الثمن طالع شحال ما لوفر حتى هو كيطلع شحال ما كان الثمن هابط شحال ما لوفر حتى هو كيهبط وهذه كنسميها لا لوا دو لوفر هذاك الشيء علاش فاش كنمشي ندير لا بريزونطاسيون ديال la courbe de l'offre كتخرج لي une fonction qui est croissante par rapport au prix. Donc la demande, c'est une fonction qui est décroissante par rapport au prix. بحال اللي قلنا قبيله هذه هي la demande, c'est une fonction qui est décroissante par rapport au prix. Et l'offre, c'est une fonction qui est croissante par rapport au prix. اللي نعقل عليه أن la demande et le prix varient dans le sens inverse. منين الثمن كيطلع لا دوموند كتهبط منين الثمن كيهبط لا دوموند كتطلع لا فونكسيون دو لوفر لا سي اون فونكسيون كرواسانت يعني لو بري اي لوفر فاري دون لو ميم سونس منين لو بري كيطلع لوفر كيطلع منين لو بري كيهبط لوفر حتى هو كيهبط صافي هنا فاش كيتلاقاو ليا هاد لي دو كورب كيتلاقاو ليا في هاد لو بوين هذا اللي هو لو بوين دانترسيكسيون ما بين لا كورب دو لوفر اي لا كورب دو لا دوموند وهاد لو بوين هذا هو اللي كيحدد لينا لي كونديسيون ديال لو مارشي اشنو كيحدد ليا لو بري ديكيليبر اللي هو هذا لو بري ديكيليبر
et la quantité d'équilibre. فهاد الثمن هذا هو اللي كيخرجني انا باش نبيع، وهو اللي كيخرج لي زاشتور باش انهم يشريو. دونك في هاد لو بوين هذا اسكو لو مارشي الي ايكيليبري ولا اي ني با ايكيليبري؟ كيفاش ان مارشي ايكيليبري؟ صافي دير السلعه اللي حطيناها في السوق كلها تباعت. هنا هاد لا كونتيتي عندي اوفر ايغال دوموند، لا كونتيتي اوفرت ايغال لا كونتيتي دوموندي. تري بيان اسماء. دونك هنا لو مارشي il est équilibré. دونك ما عندناش ان dysfonctionnement le marché, et le marché il est équilibré. Ça veut dire que l'offre est égale la demande. السلعة اللي حطيناها في السوق كلها تباعت. حطيت 100 بياسة في السوق تشرات 100 بياسة كاملة تشرات. دونك ما بقاتش ليا حاصلة ليا في راسي السلعة، ما عنديش ان اكسي دو لوفر اي ما عنديش بينوري، ما عندناش خصاص، ما عندناش نقص في السلعة. الا طلعنا لهاد لابارتي هنايا اللي الفوق شنو عندنا؟ عندنا لوفر ولا دوموند. شكون اللي كبير، لوفر ولا لا دوموند؟ الوغ كتبوا لي تما شكون اللي كبير هنايا في هاد لابارتي اللي الفوق هنا. شكون اللي كبير، واش لوفر ولا لا دوموند؟ لوفر. برافو. دونك لوفر عندنا لوفر كبر من لا دوموند. الوغ حيت عندي لوفر كبر من لا دوموند صافي دير ان السلعه شيطاليه. اشنو عندي؟ عندي ان سور بلوس فائض في الانتاج. دونك عندنا ان سور بلوس، السلعه بقات ليا غير شايطه. عندي ان اكسي دو لوفر. هنايا عندنا ان اكسي دو كوا؟ ان اكسي دو لوفر فائض في السلعه. السلعه بقات شايطه لينا. اش غادي نديرو حنايا بديك السلعه اللي شايطه لينا؟ اشنو خاصني ندير؟ نخليها تخماج؟ شنو الحل ليا باش انا نليكيدي السلعه ديالي اللي بقات حاصله ليا في راسي؟ شنو ندير باش نقدر نتفك منها؟ نهبط في الثمن. برافو عليكم. علاش هنايا السلعه بقات ليا في راسي؟ لان الا مشيتو شفتو في هاد لي بوين هادو كاملين غادي تلقاو بان هنايا الفوق في هاد لابارتي من هنا لهنا عندي البري طالع. لو بري عندنا طالع بزاف غالي. باش انا يمكن ليا دونك لو بري نعتبرو هذا عندنا لو بري ا. لو بري ان كي داير غالي. اش خاصني ندير انا باش نقدر نبيع السلعه ديالي؟ خاصني نهبط. فين غادي نهبط؟ خاصني نحاول نهبط الثمن. نهبطو فين؟ نهبطو لو بري ديكيليبر. دونك خاصني نهبط في الثمن. نهبط في الثمن. دونك ملي كيكون عندي اوفر كبر من لا دوموند لي بري اش خصنا نديرو ليهم؟ خاصنا نهبطوهم. وهذه سي لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند. لورسكو لوفر est supérieur à la demande les prix baissent. حيت ملي كيكون لوفر كبر من لا دوموند يعني السلعه المعروضه في السوق كثر من الطلب. دونك خصني نهبط في الثمن باش ما نبقاش حاصله في هذيك السلعه، ما نخليهاش تخماج ليا. خاصني نتفك منها، خصني نبيعها. الحل الوحيد باش نقدر نبيع هاد السلعه هادي خاصني نهبط في الثمن. دونك ملي كيكون لوفر كبر من لا دوموند لي بري باس. اتفقنا؟ هنا الا هبطنا لتحت ها لوفر وها لا دوموند، شكون اللي كبير دابا؟ واش لوفر ولا لا دوموند؟ يلا كتبوا لي رابيدمون. دوموند. برافو. دونك لا دوموند هي اللي عندي كبر من لوفر. هانتوما شوفوا لا دوموند عندي هنا ولوفر عندي هنا. دونك لا دوموند كبر من لوفر. ça veut dire quoi لا دوموند كبر من لوفر؟ ça veut dire ان لي دوموندور كاينين كتار، كلشي باغي يشري ولكن السلعه قليله. هنا عندنا une situation de pénurie de l'offre. pénurie de l'offre نقص في الانتاج، نقص في l'offre. pénurie سلعه قليله، ناقصه، نقص في l'offre لان عندنا لي دوموندور كثر من l'offre. دونك بطبيعه الحال انا كشركه كنشوف الناس بزاف باغيين يشريو برودوي ديالي اي لو برودوي قليل في السوق. اش غادي ندير؟ غادي نطلع في الثمن. جو في بروفيتي من هاد لا سيتوياسيون اي جو في اوغمونتي لي بري. زيرو غادي نطلعو لو بري ديكيليبر. خاصو يطلع باش يرجع لهاد لا سيتوياسيون ديال ليكيليبر. دونك هنايا كنسميو هاد لا سيتوياسيون هادي قلنا عندنا بينوري. هنا اكسي دو لوفر وهنا عندنا بينوري. بينوري سلعه قليله مقطوعه ناقصه في السوق. اتفقنا؟ هاد لا سيتوياسيون اللي الفوق اللي عندي فيها ان سور بلوس.
غادي نوقفوا لا برودكسيون. بطبيعه الحال هنا غادي نوقفوا في لا برودكسيون. ولا وقفنا في لا برودكسيون شنو هو لو ديسفونكسيونمون اللي كيترتب على هاد لا سيتوياسيون هادي؟ اشنو غادي يوقع؟ هنا قلنا عندنا اوفر كبر من لا دوموند. قلنا لا سوليسيون هي اننا خاصنا نهبطوا في لي بري. نهبط في لي بري بوركوا؟ باسكو عندي ان سوربلوس دو لوفر، عندي السلعه كثيره بزاف فائض في الانتاج. قلنا غنوقف لا برودكسيون، دونك غادي يترتب لي عليها الشوماج. برافو عليك يوسف. دونك هنا لو ديسفونكسيونمون اللي كاين هنايا سي لو شوماج. بطبيعه الحال هنا كاين ان ديسفونكسيونمون ديال لو مارشي. لو مارشي il n'est pas équilibré في هاد لا بارتي هادي. عندنا خلل في السوق، عندنا لو شوماج. وحتى هنايا عندنا خلل في السوق، عندنا دوموند هي اللي كبر من لوفر. وقلنا الحل اللي غادي نديروه هنايا سي لوغمونطاسيون ديال لي بري. دونك شنو هو لو ديسفونكسيونمون؟ برافو عليكم، سي لانفلاسيون. دونك هنا لو ديسفونكسيونمون اللي كيترتب ليا هو لانفلاسيون. صافي. دونك لاحظنا بانه ملي كيكون عندنا لو مارشي ما كيكونش ايكيليبري، ما كنكونوش في هاد لا سيتوياسيون ديال ليكيليبر اللي هي اوفر ايغال دوموند. يعني هنا لو مارشي كيكون ايكيليبري اوفر ايغال دوموند، ما عنديش خلل في السوق، السلعه اللي حطيتها في السوق كلها تباعت. منين ما كيكونش عندنا ايكيليبر ما بين اوفر اي دوموند، يعني اوفر كبر من لا دوموند كيترتب عليها الشوماج اي لي بري كيهبطوا. ملي كيكون لا دوموند كبر من لوفر كترتب عليها لانفلاسيون باسكو لي بري كيخصهم يطلعوا. دابا غادي نمشيو لا كيسيون اللي كتحط لينا في الناسيونال، كيقول لك montrer si la loi de l'offre et de la demande est vérifiée sur ce marché. اش خصني ندير انا باش نجاوب على هذا السؤال هذا؟ بطبيعه الحال غادي نحاول نمشي نقلب في لو دوكيومون على لوفر كيفاش داير. ياك غادي نمشيو نقلبوا على لوفر كيفاش داير لوفر، ونقارنو مع لا دوموند. عندنا مثلا اوفر abondante اوفر اكسيدونتير. هنايا عندنا اوفر كثيره بزاف، عندنا لا دوموند قليله، عندنا لا بيس دو لا دوموند. دونك حنا فهمنا بان لوفر كبر من لا دوموند. غادي نمشي في الدوكيومون نقلب على لي بري، لقينا بلي كاينه لا بيس ديال لي بري. دونك اسكو لا لوا هنايا الي فيريفي ولا لا؟ بيان سور الي فيريفي. تخيلوا معايا الا مشيتو لقيتو لوفر كبر من لا دوموند ولكن لقيتو اوغمونطاسيون ديال لي بري. لقينا لوفر كبر من لا دوموند ومع ذلك لي بري كيطلعوا. واش هنا لا لوا الي فيريفي؟ il n'est pas vérifié. قبل ما نحاولوا نكملوا في لو كور ديالنا غادي نديروا واحد ليكزارسيس، واحد ناسيونال، نخدموا هاد لا بارتي هادي لي كاركتيرستيك ديال لو مارشي اي لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند pour vérifier انكم فهمتوا مزيان هاد لا بارتي هادي. فوالا تخدموا ليا هاد ليكزارسيس هذا. دونك هاد ليكزارسيس فيه هادشي اللي شفنا دابا، فيه caractériser l'offre du blé tendre sur le marché mondial et sur le marché marocain et montrer si la loi de l'offre et de la demande est vérifiée sur le marché mondial du blé tendre. Donc là c'est exercice d'application de ce qu'on vient de faire d'abord. Bien sûr si vous n'avez pas de question d'abord, نشوف واش عند شي واحد فيكم عنده une question. Est-ce que c'est clair pour tout le monde? Ça fait une forme? Très bien. Donc غادي نخدم لو كرونو، غادي نعطي لكم 10 minutes pour faire هاد l'exercice هذا. اتفقنا؟ Donc et je reviens dans 10 minutes. Voilà. Alors voilà, on corrige. دابا بغيتكم تشاركوا معايا. Je veux que tout le monde participe. D'accord? Donc la première question, caractériser l'offre du blé tendre sur le marché mondial. Oui, Aya. Madame, بالنسبة l'offre sur le marché mondial, une offre dominée par un nombre limite de pays.
Et aussi, on a tous les autres pays gros exportateurs. برافو عليك تري بيان. دونك باش نفهموا كيفاش نجاوب على هاد لا كيسيون هادي، نحاول نقراو الباراغراف الاولى لان هي اللي كتهضر ليا على او نيفو مونديال. دونك هنا راحنا كنهضروا على لو مارشي مونديال. هنا كيهضروا على لو مارشي مونديال، هنا كيهضروا غير على المغرب. او ماروك ça veut dire que في لو مارشي ناسيونال. Paragraphe الأولى. La production du blé tendre dominée par un nombre limité de pays. Donc هاد la phrase هادي كتوصف ليا la production ديال هاد البلي tendre elle est dominée par un nombre limité de pays. حنا بالنسبه لينا راحنا عارفين بلي في لو مارشي مونديال فاش كنهضر على ان pays ça veut dire exportateur, c'est les pays qui vont exporter. في لو مارشي ناسيونال فاش كنهضر على لو نومبر لو مارشي est dominé par un nombre d'opérateurs, par un nombre d'entreprises. جمله واحده اخرى la production est estimée. لا بغينا نزيدو واحده اخرى. donc la production est estimée en 2016 à 708,6 millions de tonnes. donc هنا عرفنا شحال la quantité ديال لا برودكسيون. وحده اخرى اوسي لا بغينا نزيدو اون troisième caractéristique غادي نعرفو نقولو بلي لا برودكسيون est en hausse de 1,6% par rapport à 2015. دونك حتى هنا راحنا كنهضروا على من على لا برودكسيون صافي. هادو كاملين سو سون دي كارactéristiques ديال لوفر. نزيد نكمل الباراغراف ونشوفو. excepté l'Union européenne, tous les autres pays gros exportateurs ont vu leur production augmenter ou se stabiliser en 2016. De ce fait, le recul de 16% de la production du blé tendre en Europe, en Europe, est largement compensé par les autres pays fournisseurs. Alors, بالنسبة للمارشي ماروكان شنو درتو؟ اش من فراز؟ إيمان. Madame Dertz, elle est prévue d'importer 4 millions de tonnes de blé tendre, la céréale la plus consommée par les Marocains. Bravo عليك. Donc هادي elle est prévue d'importer 4 millions de tonnes de blé tendre, la céréale la plus consommée. Voilà, un record jamais atteint. À cause d'une campagne agricole médiocre. Ça veut dire quoi une campagne agricole médiocre? Ça veut dire que الشتا ما طاحتش عندنا. دونك حيت ما طاحتش عندنا الشتا ما كانش انتاج كتير ديال القمح، يعني لا برودكسيون ناسيونال elle est insuffisante. هذاك الشيء علاش غادي نامبورتيو من المتوقع d'importer 4 millions de tonnes de blé tendre. داكوغ. دونك حيت الانتاج المحلي غير كافي لان كانت عندنا واحد لا كومباني اغريكول ميديوكر بسبب الجفاف لا سيشخيس ما كانش الانتاج كافي. دونك اون اي اوبليجي دامبورتي من برا 4 مليون دو طون دو بلي. دونك هادو كاملين غنقدروا نديروهم في لي كاركتيرستيك دو لوفر بالنسبه لو مارشي ماروكان صافي. D'abord, montrer si la loi de l'offre et de la demande est vérifiée sur le marché mondial du blé tendre. يلا شكون فيكم يجاوبنا على هاد لا كيسيون؟ غنشوفوا عدنان. vas-y عدنان يلا. Madame, la loi de l'offre et la demande est vérifiée car l'offre a connu une augmentation de 1,6% par rapport à 2015, ainsi que le prix a connu une recul d'environ 7% en 2000. حنا فاش قرينا قبيله على المواصفات ديال لوفر لقينا بان لا برودكسيون قالك الى دوميني بار هادشي ما كيهمنيش، مي عرفنا بان غتكون واحد لا برودكسيون ديال 708.6 مليون دو طن. شنو الانتاج شحال؟ 708.6 مليون دو طن. داكوغ. شنو هي هاد 708.6؟ شنو هي هاديك؟ سي لوفر. هذا هو لوفر ديالنا. لوفر شحال كيساوي لوفر؟ 708.6 مليون دو طن. هذه هي لا برودكسيون مونديال. اتفقنا؟ غنمشيو نشوفو هنايا لا كونسوماسيون مونديال. لا كونسوماسيون مونديال شحال؟
694.1 مليون دو طن. دونك شكون هادي شنو هي لا كونسوماسيون؟ فاش كنهضر على لا كونسوماسيون مونديال كنهضر على لا دوموند. الا قارنا ما بين لوفر ولا دوموند شكون اللي كتير؟ واش 708.6 ولا 694.1؟ بيان سور سي 708.6. دونك كنلاحظ بان l'offre il est supérieur à la demande parce que là on a fait une comparaison ديال les chiffres. نقدروا نديروا une comparaison ديال les chiffres. Offre égale 708,6 millions de tonnes. La demande c'est 694,1 millions de tonnes. Donc nous avons l'offre qui est supérieure à la demande. نمشيو نشوفوا le prix. Les prix شحال عندنا؟ on reculé تراجع ديال les prix. Donc هنا عندنا recul ديال les prix. Donc nous avons offre qui dépasse la demande avec le recul des prix. Donc la loi de l'offre et de la demande est vérifiée sur ce marché. Il attend comme les chiffres de l'offre ou la demande. Vous pouvez faire une comparaison. Je dois comparer entre l'offre et la demande. وكنشوف التأثير ديالها على les prix. صافي اتفقنا. Donc je vais partager avec vous دابا tout de مدام suite. هذاك اللي درت صحيح الا عطيتو مثلا غير لوف والبري مثلا، حيت حنا عارفين الا كانت لوف طالعه راه البري كيكون نازل والعكس صح. لا. ولا من الاحسن ندير زعما لوف ولا لا خاصك دير ماشي شوف راه خاصك دير لوفر ولا دوموند تقارن ما بين لوفر ولا دوموند ضروري ثلاثه ديال لي زيليمون يكونوا عندك في لا ريبونس ديالك كدير اون كومباريزون انتر لوفر اي لا دوموند وكتشوف البري واش طلع ولا هبط بحال هنا عندنا اوفر كبر من لا دوموند اي لي بري هبطوا راه اي فيريفي تخيل معايا راه شي مرات كتكون عندي اوفر كبر من لا دوموند اي لي بري طلعوا دونك هنا غتقول لهم اي ني با فيريفي فهمتي ولا لا دونك سي اوبليغاتوار de faire une comparaison entre l'offre et la demande et عاد كنشوف من بعد لو بري واش طلع ولا هبط الا كان كيحترم القانون راه لي فيريفي داكوغ دونك انا غادي نبارطاجي معكم دابا لا ريبونس سور واتساب دابا تو دو سويت باش ما نساهاش اي غادي نعطيكم ان اوتر اكزرسيس نخدموه لو دوزيام اكزرسيس طبعا نعطيكم اون ميم طون التمرين اللي غادي تخدموه لان خصنا ندربوا على لي كيسيون هادو هما هادشي اللي غادي يكون عندنا في ناسيونال دونك لا ميم شوز التمرين بنفس الطريقه phosphate premier semestre difficile pour l'OCP caractériser le marché mondial du phosphate selon ses composantes هنا غادي ديروا ليا مواصفات ديال l'offre ديال la demande et ديال le prix et vous allez montrer واش la loi de l'offre et de la demande est vérifiée ou là sur ce marché.